هذا هون كانت مرت بكري هون اولادها. ايه. ما فتحت لهم اول شيء. صار له شيء برا ولا؟ لا. نعم كاسين الدنيا، الله الله ما يوفقهم، الله ما يوفقهم. نعم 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 نعم. تلفزيون مكسور؟ كاسرين الشاشة. الله يوفق، الله ما يوفقهم، الله ما يوفقهم إن شاء الله. هاي الإصلاحات هيك. صارين مصاري، صار له مصاري كمان. شو الشهر اليوم؟ شو الشهر؟ اليوم 24، ما 24/8/2011، 24/8/2011. هذا كله كان البريزة كلها بالأرض. كان بالأراضي، أنت جلستوا هون؟ يا أخي بده يسرقوا، بده ينهبوا. بشار ما عم يعطيهم مصاري، صار يسرقوا ينهبوا. الله يكسر ايديهم، الله يكسر ايديهم. نعم ما نروح خلصان من واس بالبيت يا زلمه، البيت مهجور وعم يقوسوا. شو هاي العالم هون؟ منين الله بلانا بهذا بشار الاسد واعوانه؟ يا حرام هذا صاحب البيت شو بده يصير فيه؟ بده يجي يشوف الشوفي هون. استعنت عليكم بالله، استعنت عليكم بالله. الله أكبر عليكم، الله أكبر عليكم. خاربين الدار للزلمة، خاربين اياه، سارقين له مصاري، سارق بخشوا له الدار بالقواص. هذول لا بهوش ولا بطوش، هدول صاحبين هاي الدار، حتى مظاهرات ما بيطلعوا يا حرام. هاي برندة ما بيطلعوا. يا ويلهم من الله، يا ويلهم من الله، يا ويل ما يخاف الله، يا ويله. ما بخاف الله خاف منه. الله يكسر ايديكم، الله يكسر ايديكم. شوف شلون خالعين الباب فراج، خالعين الباب خلع. واصلين بالروسية واوس حتى انفتح معنا الباب. ايه شوفوا هذا القواس هون على الباب هون. ايه وليك وين جاي. استعنت عليك بالله يا بشار، استعنت عليك بالله، ان شاء الله بتلاقيها باحفادك. لا ما والله كمشت ابنك لنتف لك اياه. الله يلعن ابوك محل ما اندفوس.